السلام عليكم. بزاف ديال الناس كيقلبوا على المسك الاسود الاصلي وما عارفينش اشنو هي النوعية الاصلية اللي خصهم ياخذوا. بالنسبة للنوعيه الاصلية هي شركة السوراتي، كما كتشوفوا كيجي في هذا l'emballage، في هذه القرعة ديال 100 غرام، والثمن ديالو كيدير 150 درهم ل 9 ديال الملي. هي هذه القريعه الصغيره، هذه القريعه كدير 150 درهم، فيها 9 ديال الملي، والتوصيل كاين جميع المدن المغربية وبالمجان. كيوصلك المسك حتى لعندك، عاد باش كتخلص وكتاخذ الامانة ديالك وكتجرب، ما عجبكش كترجعو، ماشي مشكل، لان نبيع عليك la garantie. المسك الاسود الاصلي اللي هو هذا ديال شركة السوراتي كيتستعمل في بزاف ديال الوصفات، مثل الرقية الشرعية والمس العاشق وبزاف ديال يعني ديال الامراض مثل العين والسحر. كيتستعمل هذا المسك هذا، وبزاف ديال الناس كيبغوا ياخذوا من عندنا حتى الحلتيت، كياخذوا عندنا حتى الحلتيت مع المسك. لهذا جبنا لكم الحلتيت الاصلي اللي الثمن ديالو كيدير 10 غرام ب 100 درهم، 10 غرام ب 100 درهم، لان حتى هو كيتستعمل في العلاج ديال الرقية ديال المس العاشق والسحر والعين. لهذا 100 درهم فيها 10 غرام ديال الحلتيت و9 الميلي ديال المسك، كدير 150 درهم. هاد الطاقم كيجي حتى عندك، كتخلص وكتاخذ الامانة ديالك، ومرحبا بكم. راه الواتساب ديالنا نخلي لكم تحت، ومرحبا بالجميع.